إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، كل شيء هالك إلا وجهه. الله أكبر، كل ملك زائل إلا ملكه. الله أكبر، لا راد لما قضاه، ولا معطل لما أجراه، ولا مظهر لما أخفاه، ولا ساتر لما أبداه، ولا مضل لمن هداه، ولا هادي لمن أعماه. الله أكبر، خلق الخلق وأحصاهم عددا، وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. الله أكبر، عز ربنا سلطانا ومجدا. الله أكبر، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. الله أكبر، يجير ولا يجار عليه. الله أكبر، يقضي ولا يقضى عليه. الله أكبر، لا ملجأ ولا منجا منه إلا إليه. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لك الحمد حمدا نستلذ به ذكرا، وإن كنت لا أحصي ثناء ولا شكرا. لك الحمد حمدا طيبا يملأ السماء وأقطارها والأرض والبر والبحر. لك الحمد كم من عثرة قد أقلتنا، ومن زلة ألبستنا بعدها سترا. فتحت أبواب الرحمة، ووعدت المستغفرين بالمغفرة، وناديت المذنبين إلى التوبة. ولا يحرم من فضلك إلا محروم، ولا يصد عنك إلا شقي، ولا يبارزك بالمعاصي إلا هالك. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. أيها المسلمون، احمدوا الله على تتابع نعمه وتعدد أفضاله وكثرة آلائه. احمدوا الله، احمدوا الله واشكروه، فإن مع الشكر الزيادة. قال ربنا سبحانه: لئن شكرتم لأزيدنكم. احمدوا الله على أن أنعم عليكم ببلوغ شهر رمضان، وأعانكم على صيامه، وتفضل عليكم بقيامه. احمدوه على أن مد في أعماركم حتى أدركتم هذا العيد السعيد، فخرجتم إلى صلاتكم تجهرون بالتكبير، ممتثلين أمر ربكم سبحانه حين قال: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. أيها المسلمون، العيد يوم عظيم من أيام الله، وهو من شعائر الله العظيمة، وتعظيم هذا اليوم من علامات التقوى. قال سبحانه: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. والعيد أيها المسلمون فرصة للتآخي والتآلف والتصالح، وهو فرصة للتزاور والاجتماع والتصافي، هو فرصة لنبذ العداوات، هو فرصة لنبذ الشحناء، هو فرصة لنبذ الكراهية. إذا لم تصفو القلوب في أيام العيد فمتى تصفو؟ إذا لم يتصافح المتقاطعون في أيام العيد فمتى يتصافحون؟ ولقد حذرنا نبينا صلى الله عليه وسلم من البغضاء، وحذرنا من التهاجر، وحذرنا من القطيعة. ويجب على المسلم
أن يخضع لأوامر الله ورسوله، وأن ينقاد لأوامر الله ورسوله، وأن يطيع الله ورسوله، وهذا من علامات الإيمان. قال ربنا سبحانه: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. قال صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تسلموا، ولا تسلموا حتى تحابوا، وأفشوا السلام تحابوا، أفشوا السلام تحابوا، وإياكم والبغضة، وإياكم والبغضة فإنها هي الحالقة. لا أقول تحلق الشعر، لا أقول تحلق الشعر، ولكن تحلق الدين. وإياكم والبغضة فإنها هي الحالقة. لا أقول تحلق الشعر، ولكن تحلق الدين. رواه البخاري في الأدب المفرد. فصلوا أرحامكم أيها المسلمون، فإن العيد فرصة لصلة الأرحام، وإن واصل الرحم موصولا بالله، وإن قاطعها مقطوعا من الله. قال صلى الله عليه وسلم: خلق الله الخلق فلما فرغ منهم قامت الرحم فقالت: هذا مقام العائد بك من القطيعة. قال: نعم، أما ترضين أن أصل من وصلك وأن أقطع من قطعك؟ قالت: بلى. قال: فذلك لك، قال: فذلك لك. ثم قال رسولكم صلى الله عليه وسلم: اقرأوا إن شئتم قول الله جل وعلا: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. فاحذروا أن يقطعكم الله، احذروا أن يقطعكم الله، احذروا أن يلعنكم الله، احذروا أن يلعنكم الله، احذروا أن تحرموا من الجنة بسبب قطيعة الرحم. قال صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة قاطع. لا يدخل الجنة قاطع، لا يدخل الجنة قاطع. هو المشرع صلى الله عليه وسلم، وهو المبين لحكم الله، وهو الذي يقول هذا الكلام، يقول: لا يدخل الجنة قاطع. هل عندك اعتراض؟ هل عندك مخالفة لأمر الله؟ لا يدخل الجنة قاطع. هكذا قال صلى الله عليه وسلم. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. عباد الله، استكثروا من الحسنات في هذا العيد السعيد، استكثروا من الحسنات، واحرصوا على تثقيل موازينكم بأعمال يسيرة، أعمال يسيرة، واحتسبوا الأجر والثواب عليها. ومن هذه الأعمال عباد الله إلقاء السلام على الناس، إلقاء السلام وإفشائه. وقد جاء في الحديث أن من قال السلام عليكم فله 10 حسنات، وأن من قال السلام عليكم ورحمة الله فله 20 حسنة، وأن من قال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فله 30 حسنة. وما أعظمه من أجر وما أسهله من عمل. فاحتسبوا هذا عند دخولكم المجالس، وعند مخالطتكم الناس، وفي طرقاتكم، وفي كل مكان. ومن العبادات أيضا يا عباد الله المصافحة، وهي فرصة في هذا العيد، المصافحة، وفيها فضل عظيم يغفل عنه كثير من الناس. قال صلى الله عليه وسلم: ما من مسلمين يلتقيان فيتصافحان إلا غفر لهما قبل أن يتفرقا. ما من مسلمين يلتقيان فيتصافحان إلا غفر لهما قبل أن يتفرقا. رواه أبو داود. فاحرصوا على المصافحة واستكثروا منها، لا سيما في مثل هذه المواسم العظيمة. استكثروا منها لتغفر ذنوبكم ولتمحى عنكم سيئاتكم. ومن العبادات اليسيرة يا عباد الله التزاور بين المسلمين، وهو فرصة في هذا العيد المبارك. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من عاد مريضا أو زار أخا له في الله ناداه مناد أن طبت وطاب ممشاك وتبوأت من الجنة منزلا. وقال الله جل وعلا: وجبت محبتي للمتزاورين في، وللمتجالسين في، وللمتحابين في.
فاحرصوا على الزيارة عباد الله. زوروا الأقارب، زوروا الجيران، وزوروا المرضى، وزوروا الأصدقاء، وزوروا الأرحام، زوروا أحبابكم ومن يعز عليكم، وزوروا المسلمين جميعا ممن تقدرون منهم على ذلك، وأحيوا سنة الزيارة واحتسبوا الأجر من الكريم الوهاب سبحانه. أقول قولي هذا وأستغفر الله سبحانه لي ولكم ولكافة المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي خلقنا لعبادته وأمرنا بطاعته ووفقنا لتوحيده وإخلاص العبادة له. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أيها المسلمون عباد الله، احذروا من الغيبة حفظكم الله، وكفوا ألسنتكم عن السخرية بالمسلمين وهمزهم ولمزهم، فإن هذا من كبائر الذنوب. قال الله جل وعلا: ويل لكل همزة لمزة. وقال جل وعلا: ولا يغتب بعضكم بعضا. وقال جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم. وفي نهاية الآية قال: ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. فإذا جلستم مع الناس وإذا خالطتموهم فاحفظوا ألسنتكم، احفظوا ألسنتكم واحذروا أن تغضبوا ربكم. قال صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. وأنصح نفسي وإياكم بكثرة ذكر الله جل وعلا في مثل هذه الأيام العظيمة وفي غيرها من الأيام. أنصح نفسي المقصرة وإياكم بكثرة ذكر الله جل وعلا، فإن ذكر الله شفاء، وإن ذكر الله غذاء، وإن ذكر الله طمأنينة، وإن ذكر الله من أكبر أسباب الفلاح في الدنيا والآخرة. قال الله جل وعلا: واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وقال صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. وقال صلى الله عليه وسلم: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. عيدكم مبارك، وكل عام وأنتم بخير، وأسأل الله أن يتقبل منا ومنكم صالح القول والعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.